انا بقطع في الصلاة يا شيخ، انا تعبان مش عارف استمر في الصلاة خالص، قول لي على حاجة تخليني استمر في الصلاة وما اقطعش في الصلاة. جايب لك 4 حاجات لو عملتهم بإذن الله مش هتسيب الصلاة تاني ومش هتقطع في الصلاة تاني وهتستمر في الصلاة على طول. اول حاجة لازم لما تبدأ تصلي تدعو الله عز وجل ان هو يثبتك على الصلاة، تقول اللهم يا رب ثبتني على الصلاة، اللهم حببني في الصلاة، اللهم أعني على الصلاة. لأن يا جماعة الدعاء مخ العبادة. يبقى أول حاجة تعمل إيه؟ تدعي ربنا إنه يثبتك، لأنه هو ربنا قادر إن هو يخليك تستمر في الصلاة ما تقطعش في الصلاة تاني. تاني حاجة الموضوع محتاج جهاد للنفس والشيطان، ما نفسك وشيطانك مش عايزينك تصلي أصلا، فالموضوع محتاج إيه؟ محتاج جهاد. يبقى لازم تجاهد نفسك وشيطانك اللي أنت تروح تصلي في عملك، نايم في أي حاجة، أول ما الصلاة تأذن تسيب كل اللي في إيدك وتروح تصلي. تالت حاجة وأهم حاجة هي حب الصلاة. لازم لما تعمل تحب، يعني أنت دلوقتي بتحب حاجة فهتعملها على طول. النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول لبلال رضي الله عنه أرحنا بها يا بلال، أي أرحنا بالصلاة. يبقى النبي صلى الله عليه وسلم كان بيحب الصلاة، كل ما يبقى مخنوق متضايق زعلان تعبان أرحنا بها يا بلال، ريحنا بالصلاة. طب أوصل لمرحلة الحب إزاي؟ لازم تخشع في الصلاة. خش واسمع محاضرة عن الخشوع في الصلاة واخشع في الصلاة، هتحب الصلاة وهتنتظر الصلاة بعد الصلاة. والنبي صلى الله عليه وسلم في حديث قال 7 يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله، منها رجل قلبه معلق بالمساجد. عشان توصل للمرحلة دي اللي انت يكون قلبك معلق بالمساجد معلق بالصلاة. رابع حاجة وأهم حاجة الصحبة الصالحة. الصحبة الصالحة، أصحابك الصالحين أصحابك الكويسين هم اللي هيعينوك على الصلاة، هم اللي هياخدوا بإيدك حتى لو قطعت في الصلاة وهيسحبوك إن هم يخلوك تحافظ على الصلاة، عكس الصحبة السوء اللي لما تروح تصلي هيتريقوا عليك ويقول لك يا عم انت هتعملها فيها شيخ. لا، صاحب صحبة صالحة، الصحبة الصالحة دي هتعينك وتقويك على الصلاة. إن عملت ال4 حاجات دول بفضل الله عز وجل إن شاء الله عمرك ما هتسيب الصلاة. يا جماعة طبعا التقطيع في الصلاة وتأخير الصلاة كبيرة من الكبائر، اوعى تأخر الصلاة أبدا عن وقتها. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول أفضل الأعمال وأحب الأعمال إلى الله عز وجل الصلاة على وقتها. اعمل شيل الفيديو ده لأن في ناس كتير جدا بتقطع في الصلاة، فحد يشوف الفيديو يستمر في الصلاة يكون في ميزان حسناتك يوم القيامة، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال الدال على الخير كفاعله.